رايح على التربة اليوم كمان؟ اليوم مالي ناوي اني زور التربة. في بلوة جديدة صارت معي. بوس ايدك بكفينا اخبار بشعة اليوم، انا ما عاد فيني اتحمل. ضروري تقلها هالبنت بسرعة بابا. يعطيك العافية. شو عم بتساوي؟ انا بس بدي اسألك سؤال. حكمت، حضرتك على مين عم تدور بالضبط؟ صباح الخير ماهر، شو صار معك بتليفوني؟ امرأة، يوميا 6:45 المساء على ال MTV.